حي الأزاريطة في اسكندرية اتسمى باسمه ده بسبب وباء ضرب مصر في القرن 19، وباء الكوليرا والطاعون مع بعض. كان الوالي محمد علي باشا مهتم جداً بتأسيس نظام صحي قادر على الحد من انتشار الأوبئة. كان خايف من تفشي الأوبئة في الأشلاءات بين الجنود، والأشلاء كلمة أصلها تركي معناها سكن العسكر. سبب خوف الباشا على الجيش من الانهيار كان خوفه على فشل مشروعه بتأسيس حكم الأسرة العلوية اللي بدأ معاه سنة 1805 وانتهى مع الملك فاروق سنة 1952. سنة 1831 ظهر وباء الكوليرا في الهند ووصل لدول حوض البحر المتوسط بعدها بسنة، وظهر في القاهرة في صيف 1832. استدعى محمد علي باشا حكيم باشا الجهادية الطبيب الفرنسي أنطوان براتليمي كلوت المعروف بكلوت بيك، وأمره بتطبيق نظام الحجر الصحي. كلوت بيك ما كانش مقتنع بموضوع الحجر الصحي لأنه كان شايف إن الأوبئة مش بتنتشر عن طريق التلامس أو الاتصال بين شخص مصاب وشخص سليم. الأوبئة في اعتقاده بتنتشر عن طريق الهواء أو الأبخرة اللي بتتصاعد من البرك والمستنقعات وأجسام المرضى، ودول كانوا نظريتين موجودين في الطب وقتها. في كتاب كلوت بيك لمحة عن مصر هنلاقيه كاتب: وليس الطاعون من الأمراض المعدية الوبيئة، وسواد الأطباء الذين فحصوه في السنوات الأخيرة ودرسوه درساً دقيقاً يشاطروننا هذا الرأي. محمد علي باشا قال له ما معناه: احتفظ برأيك لنفسك ونفذ اللي بقولك عليه. بدأ كلوت بيك يعمل محاجر صحية، يعني يطبق نظام الحجر الصحي على معسكرات الجيش في مدينة السويس، علشان كانت محطة مهمة بيمر عليها الحجاج من كل العالم الإسلامي، وطبعاً في اسكندرية لأنها بتطل على البحر المتوسط. الحقيقة إن نظام الحجر الصحي ما كانش من ابتكار محمد علي، ده نظام موجود من القرون الوسطى. كان لما أي وباء ينتشر تبدأ سفن التجارة تحجز نفسها بره مواني البحر المتوسط 40 يوم لحد ما تتأكد إن كل الأفراد اللي عليها بخير، علشان ما تبقاش السبب في نقل الوباء من مدينة لمدينة. محمد علي باشا ما كانش عاوز التجارة تقف، فقرر يطبق نظام الحجر الصحي على السفن اللي هتخرج من ميناء اسكندرية لمواني البحر المتوسط. فاتفق مع كلوت بيك على تكوين مجلس صحة لمدينة الإسكندرية، أعضاؤه من قناصل الدول الأوروبية ورئيسه كلوت بيك نفسه. مهمة المجلس إنه يتأكد إن كل سفينة خارجة من ميناء الإسكندرية عزلت نفسها 40 يوم وإنها خالية من الأوبئة والأمراض، ويديها شهادة موقعة بكده. مجلس الصحة كمان حط خطة للكشف الدوري على البيوت جوه المدينة، ووظفوا مشايخ الحارات علشان يبلغوا عن كل حالة وفاة تحصل. فيروح الحكيم باشا يكشف على المتوفي، ولو ثبت إنه توفي بالكوليرا أو الطاعون اللي تفشى سنة 1835 يتم الكشف على المخالطين للمتوفي من أسرته، ستات ورجالة، ولو ظهرت أي أعراض على أي حد منهم بعد ما يتطبق الحجر الصحي على البيت يتاخد اللي ظهرت عليها أو عليه الأعراض ويتحط في معزل صحي بره المدينة اسمه لازاريتو. لازاريتو كلمة طلياني مشتقة من اسم أليعازر اللي قام من الموت على إيد السيد المسيح زي ما جه في إنجيل يوحنا، في إشارة إلى إن اللي بيرجع من المعزل الصحي لازاريتو لبيته مرة تانية بيكون قام من بين الأموات إلى الحياة. مع الوقت ومع زيادة عدد السكان وتوسع الإسكندرانية في العمران اتحول لازاريتو مكان الرعب والموت إلى حي جميل اسمه الأزاريطة.